صديقاتي أصدقائي الكرام، الحلقة الحالية بشرفني أني خصصها للأغنية الثانية اللي ما حدا سمعها من فريد، ويقال أنه بسنواته الأخيرة كان مشغول فيها وبتلحينها، ممكن أيام، ممكن شهور، ممكن سنوات، حتى نضلنا بالبعد التوثيقي للكلمة عندنا مصداقية. وبعنوان الأغنية غرام الصيف، ومن كلمات أحمد شفيق كامل، بناء لطلب من الموسيقار فريد الأطرش. أحمد شفيق كامل هو اللي ألف أغنية أنت عمري لأم كلثوم، ولحنها الموسيقار عبد الوهاب. هلق بتقول كلمات الأغنية، بشرفني أني أحكيها وألقيها بصوتي، وإن شاء الله أكون موفق بهالشغلة من باب كمان التوثيق من أجيال حالي ولأجيال تانية. بتقول الغنية اللي هي تحت عنوان غرام الصيف: فاتت سنة ورجعتنا يا بحر تاني، واللي انطوى ده كان هوى ولا أماني، كان حلمي ده كله عشنا سوا وضلوا يا غرام الصيف، والأخيال ساري والأسحاب ساري ومر زي الطيف، يا بحر انت فوق رملك قابلته والهوى اسمه، وبين شمسك وبين ضلك حبيبي فات مع النسمة، وعلى الرملة كتبنا قصور، كتبنا والهوى يملي، بنينا والمنى تعلي، أتاري اللي مقسوم ليا تفوت موجة وتمحي كل دف لمحة، وبات وحدي وأفكاري دموع سرحة في دي الأيام ودي الأحلام ودي الفرحة، أقول راح فين نصيب قلبين، كان حلمي ده كله عشنا سوا في ضله، ويا غرام الصيف والأخيال ساري والأسحاب جاري ومر زي الطيف، على شط الغرام جينا أنا وهو غريب وغريب، ولا نشعر ولا درينا بقينا إزاي، حبيب وحبيب يقول أنا معاك، نسعد وقتي أقول بداية عمري دلوقتي، يقول لي نسيت أنا بقربك غربتي ونوحي، أقول له لسه ده أنا بحبك بدنيتي وروحي، فضلنا نقول كلام في الشوق يطول، وعشنا في الغرام أيام، واليوم بعمر سنين وأكتر كانت أيام هنا وأحلام، فاتتني وكل دم قدر تفوت موجة وتمحي نشوتي في لمحة، وبات وحدي وأفكاري دموع سرحة في دي الأيام ودي الأحلام ودي الفرحة. محمود الأحمدي، إن شاء الله تكون عجبكم الإلقاء، شكرا جزيلا.